نبقاو دائما مع حصص المراجعة ودائما مع الدرس ديال الكالكول ليترال. من بعد ما شفنا فقرة ديال سوبريسيون دي بارونتيز حذف الأقواس، الآن غادي ناخذ فقرة أخرى اللي هي ديفلوبمون اي فاكتوريزاسيون. دونك غادي نعطي بواحد الطريقة بسيطة مبسطة وغير بالأعداد المفهوم ديال هاد الديفلوبمون والفاكتوريزاسيون. الوغ نبداو ناخذ واحد لي دو زيكريتور، الكتابة الأولى ومن بعد الكتابة الثانية. غادي نحسبوا هاد لي دو زيكريتور. ناخذ التعبير الأول نسميوه، نعاودو الكتابة ديالو نسميه باغ اكزومبل نسميه أ. دونك بغينا نحسبوا الآن هاد التعبير. أولا كنلاحظوا عندنا عندنا لا ملتيبليكاسيون وعندنا لاديسيون. باش غادي نبداو واش نحسبوا لاديسيون ولا نديرو ملتيبليكاسيون، بويسك عندنا لي بارونتيز ولي بارونتيز كينظموا لينا الحسابات لي كالكول. يعني اول حاجه غنديروها نمشيو نحسبوا لي زوبيراسيون اللي كاينين في لي بارونتيز. دونك كنحصلوا على الكتابات التاليه. دونك 2 بلس 7 سي 9 كتسمى لا بريوريتي بور لي بارونتيز، يعني الاسبقيه الاقواس. فوالا كنحصلوا على هذه. اي ابري 5 فوا 9 سي 45. قبل ما نمر للكالكول ديال دوزيام اكسبرسيون كاين بعض المصطلحات اللي خصنا نضبطوها وغادي تفيدنا بزاف في هذه الفقره. نجزنا في الاول لاديسيون، واخر عمليه نجزناها هي لا ملتيبليكاسيون. يعني نجزنا هذه هي اخر عمليه اللي هي لا ملتيبليكاسيون. اي بور سولا اون دي كو هاد ليكسبرسيون كيتسمى ان برودوي، كيتسمى برودوي حيت اخر عمليه نجزناها هي لا ملتيبليكاسيون. Produit de deux facteurs. Le produit de deux facteurs. Le premier facteur et le deuxième facteur. شنو كنقصدو بلي فاكتور؟ هما دوك لي بارتي، دوك الاجزاء اللي كنحصلوا عليهم اللي كتجزئهم لينا هاد لوبيراسيون ديال الملتيبليكاسيون اللي قلنا عليها اخر عمليه، وغادي نسميوها يعني باش نبقاو نفهموها اكثر نسميوها لوبيراسيون برينسيبال، عمليه رئيسيه. Donc, les parties qui sont le premier partie et le deuxième partie, la deuxième partie qui sont les facteurs de ce produit. Ou il y a une multiplication, par exemple, fois 4, par exemple. Donc, on a deux opérations de multiplication, donc on a trois parties ou bien trois facteurs. Le premier facteur c'est 5, le deuxième facteur c'est 2 plus 7 et le troisième facteur c'est 4. Donc, on a les parties. ما بقيناش كنتعاملوا غير بالاعداد، خصنا ننتبهوا مزيان لهذه. دونك على حساب لوبيراسيون برينسيبال اللي عندنا. الوغ نمشيو الان ليكسبرسيون الثانيه نسميوها بي. هنا ما عندناش لي بارونتيز وعندنا لا ملتيبليكاسيون وعندنا لاديسيون. دونك واش نحسبوا بالترتيب؟ يعني 5 فوا 2 داكشي اللي خرج لينا نزيدوا له 5 وداكشي اللي خرج لينا ملتيبليي بار 7 ولا نحسبوا 2 بلس 5 ومن بعد. دونك كاين بليزيور ميثود، ولكن القاعده هي اللي كتحسم في هذه. فالقاعده كتقول لا بريوريتي بور لا ملتيبليكاسيون، يعني خصك تحسب الضرب هو الاول، عاد من بعد حسب لاديسيون لوبيراسيون ديال لاديسيون. الوغ لا ملتيبليكاسيون اللي عندنا دو ملتيبليكاسيون 5 فوا 2 وعندنا 5 فوا 7. 5 فوا 2 سي 10 plus 5 fois 7 c'est 35. Voilà, وكنلقاو 45. لا ميم شوز هنا كاين بعض المصطلحات خصنا نضبطوها ايضا. درنا الضرب هو الاول ومن بعد درنا لاديسيون، درنا لا ملتيبليكاسيون من بعد درنا لاديسيون. يعني اخر عمليه لا ديرنيير اوبيراسيون افيكتوي سي لاديسيون. دونك لاديسيون يعني هذه هي العمليه الاخيره اللي نجزناها في هذا لوكا. دونك هنا كانت عندنا الملتيبليكاسيون وهنا عندنا لاديسيون. في هذا لوكا كنقولوا بلي هاد ليكريتور سي اون somme. C'est une somme de deux parties. On a deux parties, le premier partie ou deuxième partie. هاد لي بارتي في هاد لوكا كيتسماو لي تيرم، كيتسماو لي تيرم. دونك لي تيرم مرتبطين الا كان عندنا لا سوم، ولي فاكتور الا كان عندنا برودوي. كنقولوا لي فاكتور دان برودوي وكنقولوا لي تيرم دون سوم. وإلا كانت عندنا واحد لاديسيون وحده اخرى ولا سوستراكسيون، ممكن ايضا تكون سوستراكسيون باغ اكزومبل موان 1. في هاد لوكا كنقول عندنا تخوازيام تيرم اللي هو 1، او الا بغينا نعتبروه موان 1 بلس موان 1 يكون عندنا موان 1 لو تيرم ديال هاد لا سوم. دونك هذه غير امثله، وما يمكنش يكون
واحد ليكسبرسيون ملاحظه، ما يمكنش تكون ليكسبرسيون كنقولوا برودوي و سوم او ميم طون، نو ما يمكنش، كيمكن يا اما تكون سوم يا اما تكون برودوي. ثم ملاحظه واحده اخرى باش ما تبقاش تصدع راسك اخر اوبيراسيون اللي غادي تنجز، الا شفنا شي يا اديسيون ولا سوستراكسيون خارجه على لي بارونتيز، الا شفنا غير وحده خارجه على لي بارونتيز واخا يكون تما لا ملتيبليكاسيون، في هذا لوكا كيكون الكتابه كتكون سي اون سوم، بويسك دونك لاديسيون الا كان خارج على لي بارونتيز دونك لا ملتيبليكاسيون ما كتهمناش، كتولي يعني غير ثانويه ما كتكونش رئيسيه. الوغ نمشيو الان اش كنلاحظوا، نرجعوا لي ريزولطا ديالنا، كنلاحظوا عندنا ميم ريزولطا 45 45. في هذا لوكا كنقولوا بان هاد لي دو زيكسبرسيون سون ايغال، متساويين في النتيجه، ولكن مختلفين في الشكل. اش كنقصد بالشكل؟ بان هذا الشكل ديالها سي ان برودوي، وهذا الشكل ديالها واحد اخر مخالف عليها تماما، غير الاعداد اللي كيتعاودوا هنايا اللي هما اللي بقاو ثابتين، ولكن الشكل ديالها مبدل. هذا سي اون سوم، ومختلفين حتى في الطريقه ديال لا ريغل دو كالكول، الطريقه باش حسبنا هذا ماشي بنفس الطريقه باش حسبنا هنا، ولكن عطاونا نفس النتيجه. وهذه هي الرياضيات، اننا نتعلموا كيفاش نغيروا الاشكال من شكل الى شكل اخر. هذا الانتقال من البرودوي لواحد الشكل اللي هو ان سوم كيتسمى ديفلوبمون. الوغ غادي نكتبهم بلون مغاير، والعكس كيتسمى يعني من لا سوم للبرودوي كيتسمى فاكتوريزاسيون. الوغ قلت غادي نكتبهم بواحد اللون مغاير. الوغ فوالا، دونك هنا قلنا كيتسمى هذا الانتقال ديفلوبمون، غادي نكتبه باختصار، وهذا كيتسمى فاكتوريزاسيون. فوالا، يعني من البرودوي للسوم كنقولوا اون ديفلوبي سو برودوي، وكتكون عندنا لا ملتيبليكاسيون، وكنحولوها لأون سوم يعني كتكون عندنا لاديسيون. فوالا، والعكس كيتسمى فاكتوريزاسيون، يعني كتكون عندنا واحد الكتابه سو فورم ديال سوم ولا سوستراكسيون. حنا غادي نكتبوا لا سوم اون جينيرال، ومن بعد نعموها ايضا على لا سوستراكسيون، لان لا سوستراكسيون الاصل ديالو اديسيون، الطرح الاصل ديالو جمع. دونك الانتقال من لا سوم للبرودوي قلنا كيتسمى فاكتوريزاسيون، وكنقولوا اون فاكتوريزي لا سوم. يعني ملي كتسمع انت فاكتوريزي يعني خص يكون عندك واحد لا سوم، ملي كتسمع ديفلوبي يعني خص يكون عندك برودوي. البرودوي هو اللي كنديروا له الديفلوبمون، ولا شكون من كنديروا الفاكتوريزاسيون كنديروها لأون سوم. يعني اون سوم نحولوها برودوي يعني كنكتبوها سو فورم دي فاكتور. فاكتوريزاسيون يعني نكتبوا الكتابه سو فورم دي فاكتور، كما قلنا هادو سو فورم دي، هادو راهم الان لي فاكتور من بعد ما كانوا عندنا دي تيرم. الوغ الان غادي ننتقلوا للطريقه كيفاش نمروا من البرودوي لأون سوم. لاحظوا معايا هنا عندنا 5 فوا 2 وعندنا 5 فوا 7، يعني جينا وخدينا هاد 5 ووزعناها، اون ديستريبيي 5 سور لي تيرم اللي كاينين في لي بارونتيز، 5 فوا 2 وابخي درنا 5 فوا 7، وهاد البلوس هي هذه درناها الان ما بقاتش عندنا داخل في الاقواس، ولات خارج الاقواس، يعني ولات الا بغينا نقولوا ولات عندنا برينسيبال، من بعد ما كانتش برينسيبال، كانت عندنا لا ملتيبليكاسيون هي اللي برينسيبال. الان حيت خرجت على اصبحت خارجه على لي بارونتيز كتولي هي برينسيبال، يعني كتولي عندنا اون سوم. Et pour cela, donc, on a distribué 5. Pour cela, on dit que la multiplication est distributive par rapport à l'addition. Et distributive, يعني كنوزعوا الاخر. الان العكس، شنو هي الطريقه اللي كيتم بها الفاكتوريزاسيون؟ غادي ناخذ مثال، يعني ناخذ هذه الكتابه على اليمين ديال ليغاليتي باش يعني كما مولفينها. ناخذ ان اكزومبل، باغ اكزومبل 7 ملتيبليي بار 4 بلس 7 ملتيبليي بار 2. اول حاجه خصنا نتيقنوش عندنا اون سوم، لان شكون اللي كنديروا له الفاكتوريزاسيون خصو يكون سوم، وفعلا عندنا لا سوم هي اللي خارجه على لي بارونتيز او هي اخر عمليه غادي تنجز. دونك عندنا اون سوم لو بروميير تيرم اي لو دوزيام تيرم. الشرط الثاني يكون عندنا دي فاكتور، بيان سور عندنا برودوي هنايا، هاد لو تيرم سو فورم دي فاكتور، وهذا ايضا سو فورم دي فاكتور، عندنا عوامل، وعندنا ان فاكتور كومان 7 سي لو فاكتور كومان. الوغ هاد ليكريتور غادي نحولوها سو فورم دان برودوي، غادي يكون البرودوي هو العمليه الرئيسيه، يعني هاد لاديسيون غادي يولي اونتر بارونتيز. فوالا نديرو هكا باش ما يبقاش رئيسي. دونك شنو غادي نملؤو هنايا؟ غادي نملؤو هاد لو فاكتور كومان اللي هو 7، غادي يولي لنا فاكتور.
و اونتر بارونتيز غادي نملؤوا يعني اللي بقاو من لي فاكتور اللي بقاو من شاك تيرم. دونك هاد لو تيرم نحيدو منه 7 غادي يبقى لينا 4، دونك غندونوه اونتر بارونتيز. هنا غادي نحيدو هاد 7 وتبقى لينا 2، وبالتالي كتصبح لنا الكتابه يعني لوبيراسيون برينسيبال هي لا ملتيبليكاسيون. يعني عندنا ان برودوي ولي فاكتور ديالو شكون هما؟ كاين لو بروميير فاكتور هو 7 و لو دوزيام فاكتور هو 4 بلس 2. هادشي كيتسمى فاكتوريزي، يعني فاكتوريزاسيون يعني كتبناها على الشكل ديال دي فاكتور من بعد ما كان عندنا الشكل ديال لي تيرم. فوالا بالنسبه هذا هو التعريف ديال الفاكتور ديفلوبمون والفاكتوريزاسيون. وغادي نكتبوا القاعده ديالهم في الفيديو اللي جاي من بعد، القاعده اون جينيرال، وناخذوا دي زيكزامبل، وناخذوا ايضا اللي مهم ايضا اننا نتعرفوا على الاهميه ديال هذا، فين كيتجلى الاهميه ديال هذا الفاكتوريزاسيون وديال ديفلوبمون.